تعالوا نقف مع بعض اللحظات دي وارفع قلبك معايا للرب. هو مستحق، وانت واقف كده قول له انت مستحق يا رب. بتقدم على حساب النعمة، على حساب الحجاب اللي اتشق، على حساب السماء المفتوحة اللي صار لنا الدخول دائما. نقف قدام العرش نديك كل المجد لأنك أنت مستحق. هللويا، سبحوا اسم الرب، سبحوه يا عبيد الرب الواقفين في بيت الرب في ديار بيت إلهنا. سبحوا الرب لأن الرب صالح، رنموا لإسمه لأن ذاك حلو، لأن الرب قد اختار يعقوب لذاته وإسرائيل لخصته، لأني أنا قد عرفت أن الرب عظيم وربنا فوق جميع الألهة. عدد 13، يا رب اسمك إلى الدهر، يا رب ذكرك إلى دور فدور، لأن الرب يدين شعبه على عبيده يشفق. أصنام الأمم فضة وذهب عمل أيدي الناس، لها أفواه ولا تتكلم، لها أعين ولا تبصر، لها أذان ولا تسمع، كذلك ليس في أفواهها نفس فاش حياة، مثلها يكون صانعوها وكل من يتكل عليها. يا بيت إسرائيل باركوا الرب، يا بيت هارون باركوا الرب، يا بيت لاوي باركوا الرب، يا خائف الرب باركوا الرب. مبارك الرب من صهيون الساكن في أورشليم. هاليلويا. نعم صالح وإلى الأبد رحمته، نعم مستحق كل المجد. باركوا الرب يا عبيد الرب الواقفين في بيت إلهنا، في ديار بيت إلهنا. باركوا الرب. مبارك اسمك، مبارك اسمك. باركي نفس الرب، بارك الرب، بارك اسمه، بارك نفس الرب، نرفع أيدينا نحو القدس ونبارك اسمك أيها الرب. نرفع أيدينا نحو القدس ونبارك اسم إلهنا. Barik Rabb, Barik Ismael.
أعطوا مجدا وعزا للجالس على العرش. أعطوا مجدا وعزا للجالس على العرش. أعطوا مجدا وعزا للجالس على العرش. أعطوا مجداً وعزاً للجالس على العرش يسوع. أعطوا مجداً وعزاً للجالس على العرش. حمل الله الحمل المذبوح الذي ذبح واشترانا بدمه. ذبح واشترانا بدمه. قدم على حساب هذا الدم اللي اداني واداك الحق انك تقف بلا لوم بلا خطية بلا ضعف. تعطي الإكرام والمجد. تعطي السجود والعبادة. تعطي الحمد والشكر للرب الذي افتدانا الذي خلصنا الذي حررنا. أعطوا مجدا وعزا للجالس على العرش. أعطوا مجدا وعزا للجالس على العرش. أعطوا مجدا وعزا للجالس على العرش. الخروف البركة والكرامة والقدرة.
الرب نرفعك بنباركك بنديك كل المجد. ارفع يسوع المقام، علي اسم يسوع وارفع اسم يسوع عالي. شجعك اللحظات دي انظر اليه واتملي بكم الحب. حب يغسل قلوبنا، حب يغسل نفسياتنا، حب يغسل الماضي. الصليب علامة للحب، الفدا علامة للحب. حبنا، فدانا، غسلنا من خطايانا. وبعد لما خدني وخدك، غسلني وغسلك، طهرني وطهرك، قدسني وقدسك، جعلنا ملوك وكهنة لله أبينا. لدعوة عليا، دعوة مقدسة. يستاهل انك ترفع ايدك ليه وتبارك وتقول له بشكرك، بعظمك، بحبك يسوع. محبة منسكبة علينا، محبة فياضة، محبة بتغمر. استقبل في هذه اللحظات محبة المسيح اللي تنسكب في قلوبنا بالروح القدس. ولو بتقول أنا مش شاعر بحاجة، أشجعك فضي قلبك من هموم، فضي قلبك من مشاكل، فضي قلبك من شغلات أرضية.
خلي محبة الرب تيجي وتملى. تيجي وتغسل قلبك. تيجي وتغسل عينيك. كل شكاية على الضمير. كل شكاية على مشاعرك وأفكارك. في الصليب قد طرح المشتكي. ارفع ايدك معي في هذه اللحظات واعلن كده، قد طرح المشتكي على حياتي. قد طرح المشتكي على حياتي. قد طرح المشتكي. من يشتكي على مختار الله؟ من يشتكي على اولاد الرب؟ هو لا يدين. هو طرح المشتكي علي وعليه. بكلماتك عظمه، بكلماتك اعبده. ارفع انغامك، ارفع تسبيحك، ارفع قلبك للرب. لحظات كده قبل ما نكمل مع بعض عبادة للرب، خرج كلماتك ترنيمة جديدة يضعها في أفواهنا، لنعيد للرب ونحتفل بالخروف المذبوح، الحمل المقام الذي أحبنا وغسلنا بدمه، جعلنا ملوك وكهنة لله أبينا لنعبده ونعطي كل المجد. قد عرفت أن فوق الكل. قد عرفت أن الرب عظيم وربنا فوق جميع الآلهة. ملائكة تعلن مستحيل، مستحيل، وشعبك يعلن مستحيل، مستحيل. ملائكة القدرة والسلطان، لك كل الأرض والسماء، لك نعطي مجدا. لك كل المجد يا يسوع، لك كل القدرة والسلطان، لك كل الأرض والسماء، لك نعطي مجدا. لك كل المجد يا يسوع، لك كل نعم نعيد للرب ونحتفل بحمل الله والسماء. نعم مع الملائكة نعيد. لك كل المجد يا يسوع، لك كل القدرة والسلطان، لك كل الأرض والسماء. Oh,
القدرة والقوة العظمة والسلطان إلى أبد الآبدين لأنك ذبحت واشتريتنا بدمك جعلتنا ملوك وكهنة وسنملك على الأرض استعلام ملكوتك واستعلام ملكك وسيادتك وسلطانك صاغما انت ملائكة شعبك يعلن مستحيل نعم هو مستحيل المتى والقوى والسلطان
يسوع. فأشجعك طلع كلماتك للرب، طلع ألحانك للرب، مجد اسم الرب. هو قال كده: مترنمين في قلوبكم للرب في كل حين. فطلع نغم قلبك، طلع المحبة اللي الرب وضحها بالفعل جواك، وقول له: أنا بحبك، كم أحب حضورك، كم إن قلبي يشتاق إليك.
بيك في الوسط. أنت عظيم في الوسط. أنت ممجد في الوسط. ليس غيرك إله. يا رب ما أعظم حضورك. ما أعظم شخصك. ما أعظم أعمالك. كلها بحكمة صنعت.
وأجي تعرفوا محبة المسيح التي تفوق المعرفة حتى تمتلئوا إلى كل ملء الله. فرب جايين النهاردة نقول لك املانا أكتر. يا رب املانا أكتر يا رب. عايزين أكتر من حضورك، عايزين أكتر من محبتك، عايزين أكتر من نعمتك. رب جايين بنسأل نعمة زيادة، بنطلب فيضان النعمة، نطلب فيض النعمة على قلوبنا وعلى نفسيتنا. فشجعك كده قول معايا الكلمات دي: نفسيتي هي ملك للرب، نفسيتي هي ملك للرب، قلبي هو ملك للرب. كل حاجة أنا عليها، كل حاجة الرب خلقني علشان أكونها، أنا بقدمها بالكامل ليه لأنها بتشتغل صح. لما الرب هو اللي يكون بيحرك كل حاجة فيها، فنعم يا روح الله بسأل لأجل تقل حضورك الآن على كل إيدين مفتوحة قدامك، على كل قلب مرفوع، على كل ذهن مستعد أنه يقبل المستحيل على أنه الطبيعي، لأنه أنت إله المستحيل. لأنه يا رب لا يصعب عليك أمر، لا يعصر عليك أمر. كل حاجة العالم بيقول عليها مستحيل، أشكرك يا رب لأنك أنت كسرتها. فينفع النهاردة كل واحد فينا ان احنا نسلك في حياة جديدة، حياة بنعيشها كل يوم، حياة مليانة من محبتك، حياة مليانة من سلطانك، حياة مليانة من روحك. فيا رب واحنا مستمرين كده بنسبحك واحنا بنرفعك، شجعك استغل اللحظات دي وتلامس مع حاجة اعلى منك بكتير، حاجة عند الرب، تلامس مع روح الرب في اللحظات ديت. نعم يا رب افتح أذان النهاردة، افتح عينين النهاردة فنرى ونسمع كما لم نرى، كما لم نسمع من قبل يا رب. لأن احنا موجودين بس علشان يكون زي ما كان في عدن. مجرد احنا وانت، لنكون مشابهين صورة ابنك. نعم احنا جميعا ناظرين الى مجد الرب، وجه مكشوف كما في مرآة تغير الى تلك الصورة عينها. فشجعك وانت مغمض عينيك كده انظر الى الرب، انظر الى يسوع، تغير الى تلك الصورة عينها. كرامة ومجد ليك.
للرب وقول له أنا أسبحك يا ملك الملوك يا رب الأرباب. ليس مثلك إله رب. جايين نسبحك مع الملائكة، جايين نرفع اسمك. هاليلويا. فأشجعك طبع كلماتك الخاصة للرب، لأنه لو ده احتفال تسبيح فيلا نحتفل بالرب. هيا نعلي اسمه معا، فطلع له كلماتك الخاصة، طلعي له ألحانك الخاصة. ارفع ايدك معي لو بنحتفل في هذه الايام بيسوع المقام، مؤكد قبل الصليب شيء وبعد الصليب شيء اخر. قبل الصليب قيد، بعد الصليب حرية. قبل الصليب موت، بعد الصليب حياة. قبل الصليب شيء، بعد الصليب شيء اخر. قل يا رب انا بموت معاك وبقوم معاك، كل شيء في حياتي قيامة في هذه اللحظات. اعلن معي كده، ارفع ايدك واعلن كل امر في حياتي قيامة، علاقتي بيك، شركتي معك قيامة، علاقتي بالروح القدس شركة وحساسية وسنسيتيفيتي لحركة الرب الروح القدس. اعلن كده قيامة، بعد الصليب قيامة، بعد الصليب الحجاب اتشق، بعد الصليب صعد، قام وصعد إلى السماويات، أقامنا معه. بعد الصليب شفاء، بعد الصليب حرية، بعد الصليب ملء بالروح والشركة، بعد الصليب علاقة. نعم، استرداد لكل علاقة بينك وبين الرب الروح القدس. كل شخص في المكان بيقول جواه كده انه علاقتي فترت، علاقتي ضعفت. اؤمن باسترداد لعلاقتك بالرب وشركتك بالرب الروح القدس.
مرة كمان تعالوا نرفع ايدينا كلنا اللحظات اللي جاية دي واعلن في الصليب استرداد للعلاقة، في الصليب استرداد للشركة، في الصليب استرداد للمحبة، في الصليب استرداد لكل امر في حياتي، في الصليب حياة، في الصليب قيامة. الجسد بيموت والروح بتحيا وبتقوم، الروح بتقوى على الجسد. هنكمل تسبيحنا وعبادتنا للرب. قبل ما نكمل تسبيح اعلن كده، انا مت مع المسيح وقمت معه، انا مت مع المسيح وقمت معه. حمل احزاننا اوجاعنا تحملها، بجلدته شفينا. اي مرض في هذا المكان اؤمن بلمسات شفاء، بجلدات يسوع شفاء. كل فيروس سي، كل روماتويد، كل فيروس في الدم باسم الرب يسوع. كل امراض في المخ، كل امراض في النخاع الشوكي، اعلن بايمان حياة وقيامة باسم الرب يسوع. حقا قمت من الأموات، جالس عن يمين الآب مرتفع، يا يسوع في السماوات. نعم حياة، نعم قيامة، نعم ريزركشن باسم الرب يسوع. ارفع ايدك واعلن حياة باسم الرب يسوع. كنت من الأموات، جالس عن يمين الآب مرتفع، يا يسوع في السماوات. كنت من الأموات، جالس عن يمين الآب مرتفع، يا يسوع في السماوات. سأرى أعظم الأيام اللي جاية، سنرى أعظم الأيام اللي جاية.
تنبأها على حياتك، اعلنها على حياتك، على بيتك، على شغلك، على خدمتك. سنرى أعظم، إلهنا عظيم، سنرى آيات وعجائب. نعم سنرى أعظم. ما لم ترى عين، ما لم تسمع به أذن، ما يخطر على بال إنسان. ما لم ترى عين، ما لم تسمع به أذن، ما يخطر على بال إنسان. ما لم ترى عين، ما لم تسمع به أذن، ما يخطر على بال إنسان. رتب هذه الكلمات وإعلن سأرى أعظم في حياتي، من استخدام، من قوة، من سلطان، تغلب على خطايا وضعف. تمام لو الفريق بيرد اعلن كده، ارى اعظم في حياتي، من استخدام، من قوه، من انتصار، من غلبه. ما لم ترى عين، ما لم تسمع به اذن، ما لم يذكر على بال انسان. طيبتي يا ذراع الرب بس قوايا. نعم سنرى اعظم. طيبتي يا ذراع الرب، لا انا بل المسيح يحيى فيا. لا أنا بل المسيح يحيى فيا. بسكوا بذراع الرب. ما لم ترى عين، ما لم تسمع به أذن، ما لم يخطر على بال إنسان. ما لم ترى عين، ما لم تسمع به أذن، ما لم يخطر على بال إنسان. ما لم ترى عين، ما لم تسمع به أذن، ما لم يخطر على بال إنسان. فكذي قوة، هناك نعمة خاصة للتغلب على ضعفاتك القديمة. هناك قوة ونعمة خاصة للتغلب على كل ضعفات قديمة، ليست بحسب قوتنا، ليست بحسب أعمالنا، لأن هناك أمور ملقانة مجد الرب جاي يصنعها بيا وبيك. فارفع إيدك واستقبل هذه النعمة، استقبل هذه القوة للتغلب على كل ضعفات قديمة، للتغلب على كل أفكار قديمة، للتغلب على أنا القديم. قل أنا بحط نفسي على الصليب، بحط الأنا على الصليب. بنحيا معه. تغلب على أمور قديمة باسم الرب يسوع. كل ماضي أليم، كل أمور قديمة، عدو الخير بيجي يحطها قدام عينك، اعلن كده على الصليب، بضحها على الصليب. كل أخطاء قديمة أو خطايا قديمة، عدو الخير بيحاول يلمحها تاني قدام عينك، اعلن كده على الصليب، بضحها. طيبي يا ذراع الرب بس قوة يا ذراع الرب. استيقظي يا ذراع الرب، نعم الجديد الذي يتجسد فينا، لا رجوع للمناطق الضعيفة. لا رجوع للمناطق الضعيفة، بل الجديد الذي يتجسد فينا كل يوم. للجديد الذي يتجسد بالنعمة والسكيب الإلهي. استيقظي يا ذراع الرب بس قوة يا ذراع الرب. ما لم ترى عين، ما لم تسمع به أذن، ما
أعد الله للذين يحبونه. ما أعد الرب لي في هذا الزمن. نقدم إلى الأمام نعم وقرأ والإيمان وراءك أيها الله. نتحرك ونسير وراءك بطاعة بتبعية بتدليس بتقديس باستخدام القوة باسم الرب يسوع. مرض الأسد سبت يهودا غالب ولكي يغلب في حياتنا. سبت يهودا غالب ولكي يغلب. مرض الأسد سبت يهوذا غالب ولكي يغلب كما مرة يغلب في حياتك. مرض الأسد سبت يهوذا غالب ولكي يغلب. فقدي يا ذراع الرب المسك هو يا ذراع أنا وإنت ما نبصش على أنفسنا نبص عليه. نتوقع أمور غير متوقعة. نتوقع أمور تحصل معاك وبيك غير متوقعة. هديك لحظات كده أنظر إليه خليه يملأ عينك ويملأ قلبك ويملأ روحك. فضة وذهب عمل أيدي الناس لها أفواه ولا تتكلم لها أعين ولا تبصر لها أذان ولا تسمع. كذلك في أفواها لا نفس لا حياة. أنا وإنت يخرج مننا هذا الإله بالعكس كل اللي احنا قريناه اللي يتكلم اللي يسمع اللي يرى اللي يغير الأحداث اللي يعطي حياة جديدة. مبارك الرب إلهنا. مبارك الرب إلهنا. لحظات تاني انظر إليه املأ عينك بيه سيبه يكلمك. اخبر عبيدي بما أنا صانع. يخبر عبيده بما هو الصانع. انظر إليه اسمع صوته. كل كلمة تيجي جواك انطقها. اسمع صوته.
نشوفها فيك. حياتنا ليك، أيامنا ليك، عمرنا ليك. روحك انت اقمته عشان
الزمن. ما تقولش لنفسك، قول للي جنبك، قول له انت مستخدم بقوة في هذا الزمن. واحنا بنختم هذا الاجتماع بهذه الكلمات، ارفع ايدك واعلم كده، انا مستخدم لان ابني لي، ليس بناء على ضعفي بل على قوته، على سكيبه وعمل روحه فيا. كل اللي عليا وعليك ان احنا نكون مفتوحين ليه. احنا مين اللي انت اخترته؟ روحك انت اخترته شيوخك ومحتامك. احنا كل مستخدم في ملكوت الله. روحك انت اخذته عشان يستعتريك. تعبت ليك من قلب الضلمة نور والمجد وغير السماوي. واقفين قدامك
ازدياد واشتعال لهذه النيران فينا. هبات روحك كل يوم تجعل هذه الشعلات تشتعل وتزداد نيران. ربنا يسوع المسيح شركة الروح القدس تكون لنا جميعا. أمين أمين. كل سنة وأنتم طيبين. السبت اللي جاي مفيش اجتماع, والاثنين اللي وراه مفيش اجتماع. السبت والاثنين شم نسيم, الأربع زي ما هو, باقي الاجتماعات بعد كده زي ما هي. كل سنة وانتم طيبين.